ممكن تحكي لنا اسمك يا حج، عمرك؟ اسمي غضا حمدان الموسى. من أي مدينة في سوريا؟ حمص، منطقة يقولون البياضة. ليش غادرت من سوريا؟ غادرت من سوريا من الغزف والضرب والظلم. ووين توجهتي يوم غادرت من سوريا؟ طلعت من حمص على ضيعة على طريق تدمر، ومنها جيت جاي على الأردن. وين جيتي بالضبط على الأردن؟ جيت على درعا، ومن درعا على نصيب يمكن، وانا ما بعرف الاسامي يعني المنطقة. ومنها تلقونا الامن الاردني ودخلونا. وين سكنتي أول ما سكنتي بالأردن؟ اول شي بالمخيم، له مخيم؟ مخيم الزعتري. قديش قعدت هناك؟ شهر. كيف الظروف في المخيم؟ والله سيئة. من أي ناحية سيئة؟ سيئة لأنه بخيام قاعدين وشمس وشعب كثير بالمخيم، وفي حيش من عند اللي ما بيسوى وفي اللي يسوى وفي هاي الناحية. طب وكيف خرجتي من المخيم؟ طلعت تهريب. كيف يعني تهريب؟ أعطينا واحد العساس سوى لنا كفالة، أعطانا 200 دينار. لما ناخذ ال 200 قال لنا نهارين ثلاث يا حجة بجيب لك الكفالة. قمنا نرن عليه على الجوال ما عاد يرد علينا، وما معي أدبر واحد النوم وسوي لي كفالة. قمت طلعت تهريب. يعني كيف الناس بتخرج من المخيم، الطرق اللي بيخرجوا منها؟ والله خرجت أنا من عندنا من بين العمل، ما حد حكاني ولا حد يعني تعرضني بنوم. طيب انت الحين يوم جيتي على خرجتي من المخيم وين جلستي في؟ بالمفرق. بالمفرق. عملتي هوية أمنية، كفالة؟ عملت كفالة. ما عملت، ما عندي أعمل كفالة. بس عندك بطاقة أمنية؟ عندي. طب كيف انت عايشة برا؟ عايشة والله ظروف صعبة. احنا 3 أشخاص، كان الكوبونات 24 نزلوا لي على 10 بس متعين ما تطلع لي. وعندي ولد يشتغل بسوق الحسبة، نهار يطلعوا 3 ليرات، نهار 4 ليرات، نهار 5، نهار 7، نهار ما في شيء. طب قديش أجار البيت اللي انتم ساكنين؟ 100. كيف تدفعوه؟ بدفع والله، مشيت تجادلنا أنا وياه، ظل يجي 20 دينار عندي وما عندي أنطي. والحزين له عليه شهر زيادة. طب في حدا تعرض لك واعتدى عليك، يتعرض لك بالكلام في داخل المخيم أو خارج المخيم؟ لا. كيف؟ سكننا عند واحد على أساس يسكن عنده 6 أشهر، عنده بناية بهي شي 10 عيلات، مي ما عنده، ما قدرنا نكمل الشهر، قدرنا عنده 28 يوم. قمنا دبرنا بيت، بعد ما شيلنا أغراضنا حطيناها بالسيارة، خلانا تحت بدنا نمشي، جاب سيارته وحطها قدام السيارة هذيك، وقامت تتجوه عنده العالم. أخطيها الخرمة أرملة وما معاها، هو ما له شيء علي، يعني دفعت له جار الشهر، بده شهر القدام. ليش تسكني عندي أنا بس شهر واحد؟ لازم تسكني 6 أشهر. قلنا نحن ما عندنا مية، راح جاب لنا مية ما عاد منين جابها، المية كلها دود، الدود الأحمر ما عاد فينا نشربها. قمنا طلعنا، خلانا واقفين شي 4 ساعات على الشارع، وتجوع عنده هالعالم مشان الله سيب هالحرمة، حرام دحيولات أطفال. قال هذول السوريين دمهم ذهب. اجى واحد والله ما بعرفه، جاب لنا شاي وضيفنا وقال لي يا اختي شو قصتك؟ قلت والله قصتي يعني كذا. قام دفع من عنده 100 وخرمة عراقية 50 واعطاها صاحب البيت، وهو ما يطلع له عندي شيء. بأي مدينة هذا؟ بصلت. وبعدها خرجتي لمكان ثاني؟ ايه بنفس بصلت، كنت بس بعيد عنه. طب ما توجهتي لا. للشرطة؟ لا، شكيت أمري لرب العالمين. طب في خدمات بتقدم لكم المفوضية، صحة، تعليم للأطفال؟ لا، أنا عندي أولاد 2 لازمهم مدرسة، ما حطيتهم في المدرسة.
طب بتتلقوا خدمات أي مساعدة من أي جمعية ثانية؟ صارت لي من جمعية سيدات النصرة 300 دينار وغيرها ما صارش. شهري ولا؟ هالمرة صارت لي ما أعطوني شيء غيرها، والكوبونات نزلوها على 10 دينارات، يعني احنا 3 أشخاص 30 دينار بالشهر؟ ايه بالشهر. طب كيف بتعالجي في المستوصفات والله العظيم حرص طلعت على الدرجة، ما معي عالج، معي دسك ومعي الضغط. طب كيف بتوصفي حياة اللاجئين السوريين في الأردن؟ صعبة، صعبة، اللي ما معه صعبة، واللي معه يدبر حاله. ولا مثلي أنا حرمة عندي ولد وبنت، الولد عمره 15 سنة شو بده يشتغل؟ والبنت عمرها 13 سنة بدها تشتغل ما. طب شو الرسالة اللي ممكن توجهها أنت للشعب الأردني بخصوص الكفالة اللاجئين السوريين؟ الكفالة في منهم جماعة كويسين، يعني مثل هالشاب اللي أخذ مني هال200 أنا مسامحته بهن؟ ماني مسامحته بهن. 200 دينار ياخذهم يقولوا، بعدين رنيت عليه قد ما رنيت عليه يقول لي والله لا أخذش اللي عند بشار، بخليه يدعس على حلك. طب ليش ما توجهتي للحكومة؟ ما بدي مشاكل، أنا حر ما بدي أروح على اللي عنده العمل وبدي أشحن، ما بدي أروح. طب انت شو بتطلبي الحين من الشعب الاردني، من الشعوب العربيه، من بتساعد هاللاجئين، العجز، هالارامل، هاللي عندهم مرضى، هاللي عندهم لازم يساعدونهم. طب شو اخر كلام ممكن تحكيه انت، تطلبي لك طلب او رساله توجهيها؟ لمين وجهها للشعب الاردني، للامريكي، للاوروبي، لدول احب انهم يساعدون الشعب، يعني مو يساعدون، يعني يساعدون الشعب المظلوم بس. والله يخلينا جلالة الملك اللي ضبنا وحوانا، والملك مو عارف شيء، يعني شو يدري عن هالعالم، صح ولا لا؟ لا سمح الله انه الامور انعكست وانه الشعب الاردني لجأ لسوريا، شو انت بتتوقع من الشعب السوري ويقدم للشعب الاردني؟ لازم يقدم لنا الخدمات، لازم، يعني لو احنا ما تقدم لنا المعينة كلهم، لازم احنا يعني السوري لازم يعني يساوي الواجب اللي عليه.